الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوان، بعدما شرفنا سعادة الرئيس وفضيلة المحاضر حفظهم الله، نبدأ هذه الحفلة بتلاوة القرآن الكريم، ولذلك أدعو الأخ محمد عبادة عزير الشيخ أن يأتي أمامنا ويتلو آية من القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، سعادة رئيس الحفلة فضيلة المحاضر حفظهم الله وإخواني في الله، نرحب بكم في المحاضرة الأولى ضمن سلسلة المحاضرات تحت إشراف النادي العربي ترحيبا حارا، ونتقدم إلى فضيلة المحاضر الشيخ الدكتور أبو سحبان روح القدس الندوي حفظه الله بجزيل الشكر على أنه شرف دعوتنا بالقبول، فجزاه الله أحسن الجزاء. أيها الإخوان، إن الموضوع الذي ستدور المحاضرة حوله يحتل أهمية بالغة، فإن المعاجم هي التي تمهد الطريق إلى الفهم الصحيح للكتاب والسنة، ويلعب دورا كبيرا في إتقان العربية فهما ونطقا وكتابة، ويساعد في تطوير الكفاءة، ويعزز اكتساب المهارات، وينمي الذخيرة اللغوية، ويعمل على رفع مستوى المعارف، وتكون مصدرا رائعا لمعرفة الأصداد والمتعارفات والمتلازمات. ولكن مما يثير الأسف الشديد أننا لا نعرف ما أغناه اللغويون اللغة العربية بمعاجم وقواميس، ولا نعرف كيفية الاستفادة منها حتى ننهل من موردها. فيرحب النادي العربي بفضيلة الدكتور الشيخ أبو سحبان روح القدس الندوي حفظه الله على تقديم محاضرته حول المعاجم والقواميس. أما المحاضر المؤقت
فهو متخرج بارز من دار العلوم لندوة العلماء والجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وأستاذ ألمعي لدار العلوم لندوة العلماء. اشتهر في الأوساط العلمية والدينية بجهوده في حقل الحديث النبوي وعلومه، تدريسا وتأليفا، تعليقا وانتخابا، نشرا لتراثه، ومشاركة في الندوات والمؤتمرات، دورات وملتقيات، حلقات ومسابقات، بإلقاء محاضرات ودروس وتقديم بحوث ومقالات. وإن الشيخ كما ذاع صيت جهوده في نشر علوم الحديث كذلك يمتاز بالذوق اللغوي والأدبي والبلاغي الرفيع، ويسهم دائما في نشر لغة الكتاب والسنة. لا أريد أن أحول بينكم وبين فضيلة المحاضر حفظه الله لأن ضيق الوقت لا يسمح به، فألتمس من فضيلته أن يقدم محاضرته حول الموضوع رصيد الطالب اللغوي. فضيلة رئيس هذه الجلسة المباركة في هذه الأمسية السعيدة إن شاء الله تعالى، زميلنا الفاضل فضيلة الشيخ علاء الدين الندبي المدني حفظه الله تعالى ورعاه، صاحب مؤلفات عديدة بالعربية والأردية، وصاحب أسلوب وصاحب كتاب في التعبير العربي لطلبة العلم. وفي جنبه فضيلة الأخ العزيز الشاب النابه الدكتور محمد فرمان الندبي حفظه الله، ذلكم الشاب الدؤوب الذي أردته منذ نعومة أسفاره وإلى يومنا هذا لا يزال هو يتقدم إلى العلم. بارك الله فيه وفي حياته وعمله إن شاء الله. وكذلك الأخ العزيز الشاب الصالح سلمان البجنوري ومحبب. تفضل الشيطان اليوم يكون معك. وإخوتي الأعزة والأبناء الأعزة، حفظكم الله تعالى وبارك فيكم، وأنا سعيد جدا برؤية هذه الوجوه المشرفة النيرة في هذه الأمسية السعيدة إن شاء الله تعالى. أما الموضوع الذي موضوع حديثي في هذا الوقت هو رصيد الطالب اللغوي. لا يخفى عليكم أهمية مراجعة والرجوع إلى المعاجم اللغوية، فيحتاج إلى المعاجم كل عالم، سواء كان محدثا أو مفسرا أو شاعرا أو أديبا أو خطيبا أو كاتبا. كل من المؤلفين والعلام في حاجة ماسة إلى المعاجم اللغوية. فحديثي معكم في هذا الوقت لم أتعرض للتعريف بالمعاجم منذ قديم الزمان، وإنما تعرضت ثمانية معاجم، منها المعجم الوجيز، المعجم البسيط، مختار الصحاح لابن أبي بكر الرازي، والقاموس المحيط للفيروزابادي، والمصباح المنير للفيومي، ومفردات القرآن
للراغب الأصفهاني، وكلمات القرآن تفسير وبيان لحسنين محمد مخلوف. وفي الأخير كتاب ابن الأثير النهاية في غريب الحديث، النهاية في غريب الحديث. فنبدأ الحمد لله بعرض هذا المختصر. والحمد لله قبل كل شيء نحمد الله سبحانه وتعالى أنه جعل لغة الإسلام اللغة العربية، وصلى الله وسلم على نبيه الذي لا يتكلم إلا بالعربية، وأصحابه البررة النجباء الذين لا يتكلمون إلا بالعربية. وكذلك الله سبحانه وتعالى أنزل آخر الكتب هو باللغة العربية. وندبة العلماء منذ نشأتها معتنية اعتناء بالغا باللغة العربية، كتابة وختابة وإصدار مقررات الدراسية لترويج اللغة العربية وهلم جرى. فندبة العلماء ميزتها الاعتناء باللغة العربية، والحمد لله طلبة العلم في ندبة العلماء يفهمون ويتعلمون ويكتبون. وتصدر الجامعة مجلتين، البعث الإسلامي والرائد، ومن قبل الزياد يصدرها مسعود الندري رحمه الله تعالى. فميزة هذه الدار الاعتناء بالجانب اللغوي. طيب، وبعد فمما لا شك فيه أن الطالب الناشئ أولا رصيد. ما معنى الرصيد الطالب؟ رصيد يطلق على عدة معاني، يطلق على عدة معاني، منها بالإنجليزية ما تقولونه vocabulary، يعني مجموعة من الألفاظ، ولكن ليس قصدي هو ذكر ماذا الألفاظ الكلمات العربية، وإنما مقصود هو التعريف بثمانية معاجم. فكما تقولون كما تقرؤون في الأصول يطلق الظرف ويراد به المظروف، ويطلق المظروف ويراد به الظرف. فهنا أطلق المظروف وأريد به الظرف. أطلق ماذا؟ أطلق المظروف وأريد به الظرف. الظرف هو المعادن، الظرف هو المعادن. طيب، ومما لا شك فيه أن الطالب الناشئ الذي بدأ يدرس اللغة العربية نثرها وشعرها يقف عند كلمات ومفردات يحتاج إلى معرفتها، فأستاذه يملي عليه مفردها وجمعها، مذكرها ومؤنثها عند كل، ويقف الطالب عند كلمات ومفردات يحتاج إلى معرفتها، فأستاذه يملي عليه. فالطالب المجد يحفظ ويقيد ما أملاه عليه أستاذه عند التلقين والإلقاء، ثم يستوي مستوى الطالب الدراسي، يرتقي مستوى الطالب الدراسي، ولا يزال يطالع كتبا غير المقررات، فيمر على ألفاظ وأفعال ومصادر وأسماء لا يعرف معناها. إذن يحتاج إلى من يسد حاجته ويصيره في سيره التعليمي، فلا يجد رؤيته إلا في معاجم لغوية. ومن ثم يأتي دور المعاجم اللغوية، فتكون المعاجم بمثابة معلم ومرشد للدارس والمثقف على السواء، ما يلجأه مواصلة مطالعته ويزيده في رصيده اللغوي، ولا تتوقف مطالعته بل تستمر بين اليوم واليوم وبين الحين والحين. طيب، أما المعاجم
الوجيزة مثل مختار السحال للرازي والمصباح المنير للفيومي، فلا تسد حاجة الطالب ولا تفي بضرورته. كما أكد الدكتور مذكور في تصدير الطبعة الأولى للمعجم البسيط قائلا: والمعجم العربي القديم على غزارة مادته وتنوع أساليبه أضحى، لا يواجه تماما حاجة الأصل ومقتضياته، ففي شروحه غموض، وفي بعض تعاريفه خطأ، وفي تربيبه لبس. وأبى أصحاب المعاجم إلا أن يقفوا باللغة عند حدود زمنية ومكانية ضيقة، ففقدت كثيرا من معالم الحياة والتطور، إلى أن قال الدكتور مذكور: وما المعاجم إلا أداة بحث ومرجع سهل المأخذ، فينبغي أن يكون واضحا دقيقا مصورا ما أمكن محكم التطبيق. ومعاجمنا العربية القديمة لا تتمشى في منهجها مع مبادئ فن المعاجم الحديث، ففي الرجوع إليها عناء ومشقة، وفي أرضها حشو واستطراد. وألقى الدكتور إبراهيم ضوءا على محاولة بعض اللغويين تدارك هذا النقص، كاشفا فيما يقول في الصفحة نفسها. يقول: ولقد حاول بعض اللغويين منذ أخريات القرن الماضي تدارك هذا النقص، فوضع البستاني، أنا سأعرف الآن من هو البستاني، فوضع البستاني محيط المحيط، والشرطوني أقرب الموارد، والأب لويس معلوف المنتج، وهم فيما يبدو متأثرون بالمعاجم الغربية الحديثة، ولكنهم لم يستطيعوا التخلص من قيود الماضي، ولم يجرؤوا على أن يسجلوا شيئا من لغة القرن العشرين، وما كان لهم أن يفعلوا، والأمر يتطلب سلطة أعظم وحجة لغوية أقوى. أما بستاني هذا نمر مرورا سريعا. أما بستاني هذا وهو بطرس المتوفى سنة 83 و800 وألف وهو الميلادي، وهو عالم يسوعي، هو لا شك عالم لغوي وأديب عربي صاحب دائرة المعارف العربية، وهو واسع الاطلاع، يجيد عدة لغات. يجيد هذا البستاني هذا يجيد عدة لغات. كمل هذا دائرة المعارف، ألف 6 مجلدات، وألف أبناؤه وأبناء أبنائه وأمامهم وأبناء أمامهم إلى تقريبا 12 مجلد، دائرة المعارف العربية. وله كتاب محيط المحيط جزءان، وهو معجم لغوي أدخل فيه البستاني بعض المصطلحات العلمية، وهو أساس البستاني هذا في محيط المحيط على القاموس المحيط للفيروزابادي، وهو من مراجع اللغة المعبر عليها. هذا هو البستاني. نعم. ثم من جاء ذكر الشرطوني. أما الشرطوني فهو أيضا يسوعي، اسمه سعيد بن عبد الله بن ميخائيل، المتوفى سنة 12/900 الميلادي، وهو لغوي باحث من أهل الشرطون. والشرطون هذا مدينة راقية علمية بلبنان، عكف على تدريس العربية في مدرسة اليسوعيين ببيروت،
وتولى تصحيح مطبوعاتهم 22 عاما. ومن آثاره أقرب الموارد في فصح العربية والشوارد، وله ذيله كذلك، وهو معجم لغوي في 3 مجلدات. أما صاحب المنجد اليسوعي فهو متوفى سنة 46 و900 وألف. ولد أيضا بلبنان. يبدو هذا أن لبنان وبيروت كانت منطلق للمستشرقين ولحركتهم ونشاطاتهم العلمية واللغوية. فكانت لبنان وبيروت من المدن الراقية المعتنية بالعلم والطباعة ودور النشر وما إليها. طيب، ولد في لبنان وتعلم في بيروت وإنجلترا وفرنسا، وأجاد عدة لغات شرقية وإفرنجية. عرف بالمنجد في اللغة. أما المنجد فهو معجم مدرسي عربي يقع في قسمين: قسم لغوي ألفه الأب لويس معلوف سنة 1800، وقسم آخر في العالم: آداب، علوم، تاريخ، جغرافية. وضعه ليس ماذا صاحبه لويس معلوف، وإنما وضعه الأب فرديناند توتيل اليسوعي. ألف هذا سنة 56 و900 وألف. ثم ساهم في طبعاته المتتالية عدد من رجال العلم والأدب. وتعرفون أن عالم الاستشراق إنما تولى توزيعه ونشره وإخراجه والتأليف به والدعاية له. وقد استدرك عليه علماء اللغة من المسلمين استدراكا قويا. فعلماؤنا من العرب وغيرهم هم لا يوصون طلبة العلم بالمراجعة إلى المنجد. ومن جراء ذلك بدأ المجمع العلمي في القاهرة إنما استدركوا عليه استدراكا، ثم بعد ذلك هم أنشأوا معجما بل 3 معاجم: المعجم الوجيز والمعجم الوسيط والمعجم البسيط أي الكبير. فإن شاء الله أنا أتعرض لماذا لهذه المعجم ال3 وما هي أسباب إخراج وطباعة هذه المعاجم ال3: المعجم الوجيز والبسيط والبسيط. يقول الدكتور مذكور في تصدير كتابه، في تصدير المعجم، هذا عمل ليس عمل فرد واحد، إنما هو عمل سلة من الباحثين واللغويين القادرين على اللغة. فكانت الحاجة ماسة إلى إخراج معجم مدرسي وجيز يكتب بالروح العصر ولغته، وهي يتلائم مع مراحل التعليم العام، لأن القديم الموروث لا يسعف عند الحاجة، والجديد الوافد لا يعول عليه، مثل المنجد، مثل محيط وما إليه، ومثل كتاب الشرفتوني أقرب الموارد ولا يطمئن إليه. والمعجم الذي يريده الدارسون والمثقفون كانت غاية منشودة وهدفا وعيدا. ومن جراء ذلك أنشئ في عهد الملك فؤاد سنة 52 و300 الهجري، الموافق سنة 34 و900 الميلادي. أنشئ ماذا؟
مجمع اللغة العربية بالقاهرة، لها دور عظيم في خدمة اللغة العربية. مجمع اللغة العربية بالقاهرة، وهو يعني هذا المجمع من أعرق المجامع اللغوية العربية، وقد اصطلع أي تصدر وتحيا بآباء ضخمة، وقام بجهود عظيمة في خدمة اللغة العربية والنهوض بها، وشملت عضويته كبار العلماء من داخل مصر وخارجها. واستهدف المجمع لوضع معاجم ثلاثة، وهي كما قلت آنفا فيما صرح الأستاذ حجازي في مقدمة المعجم الوجيز: معجم وجيز يختصر فيه على الألفاظ الكثيرة الدوران بقدر ما يناسب الدراسات الأولى، ومعجم وسيط يتوسع فيه مع الاقتصار على الألفاظ المستعملة في فصيح الكلام تأليفا وإنشاء بمقدار ما يناسب الدراسات الوسطى. أما المعجم البسيط بمعناه الكبير يكون ديوانا عاما للغة جامعا شواردها وغريبها، مبينا أطوار كلماتها وما طرأ على بعضها من توسع في الاستعمال أو تغير اللغة المختلفة في المعنى في عصور مختلفة. نحن نلخص هذا لأن المقال هو فيه تقريبا في 17 صفحات، والوقت ضيق وأنتم لا يسمع لقراءة كل ذلك، وإنما نقتطف من هنا وهناك. وكان ما باعاه من مادة اللغة سهاء 5000 مادة، سهاء كم؟ 5000 مادة، هذا في معجم الوجيز. صور منها ما يحتاج توضيحه إلى تصوير من نحو نبات أو حيوان أو آلة، فاشتمل على أكثر من 600 صور. وأدخلت اللجنة في مادة المعجم ما رأت ضرورة إلى إدخاله من الألفاظ المولدة أو المعربة أو الدخيلة أو المحدثة التي أقرها المجمع وارتضاها القدماء فجرت بها ألسنتهم وأقلامهم. وقد ظهر هذا المعجم الوجيز في طبعته الأولى عام 80 و900 ألف، هنا غير متداول في هذه المناطق، غير متداول. أما المتداول هو المعجم الوسيط. أما المعجم الوجيز هي ليس بأيدي طلبة العلم، إنما أنا أتيت به من جدة قبل تقريبا 20 عاما، وهي موجودة عندي. لا أظن المكتبة أيضا ليس فيها هذا المعجم، وينبغي إخراج هذا الكتاب من قبل النادي العربي إن شاء الله تبارك وتعالى، ونحن نتعاون معهم إن شاء الله. طيب، أنتقل من المعجم الوجيز إلى معجم الوسيط. رأى مجمع اللغة العربية بالقاهرة أن من أهم الوسائل لإنحاز اللغة وضع معجم يقدم إلى القارئ المثقف ما يحتاج إليه من مواد لغوية في أسلوب واضح قريب المأخذ سهل التناول. واتفق على أن يسمى هذا المعجم البسيط. ووكل المجمع إلى لجنة من أعضائه وضع هذا المعجم. وقد أفاد الدكتور إبراهيم معرفا بالمعجم البسيط في تصدير الطبعة الأولى قائلا: يشتمل هذا المعجم البسيط على نحو 30,000 كلمة. يشتمل على كم؟ 30,000 كلمة. هذا يشتمل كلمة و600 سورة
ويقع في جزئين كبيرين يحتويان على نحو 1200 صفحة من 3 أعمدة، ويكاد يزيد في حجمه على أقرب الموارد للشرطوني، ولكن لا سبيل إلى مقارنته بأي معجم من معاجم القرن العشرين الغربية، فهو يعني المعجم البسيط دون نزاع أوضح وأدق وأزبط وأحكم منهجا وأحدث طريقا، وهو فوق كل هذا مجدد، جدد المعاني، ليس مجدد بمعنى هذا مجدد هذا ثاني، لا، وهو مجدد ومعاصر يسع ألفاظ القرن العشرين إلى جانب ألفاظ الجاهلية وصدر الإسلام، ويهدم الحدود الزمنية والمكانية التي أقيمت خطأ بين أصول اللغة المختلفة، ويثبت أن في العربية وحدة تضم أطرافها وحيوية تستوعب كل ما اتصل بها وتصبغه في قالبها، فيه ألفاظ حديثة ومصطلحات علمية لم يرضى المجمع الفرنسي أن يدخلها في معجمه إلا بعد مضي 100 سنة تقريبا من نشره وفي الطبعة الرابعة. وأضاف الدكتور قائلا، هذه بس يعني الملون هذا نقرأ فقط وغير الملون نقرأ. فعنيت اللجنة بإثبات ماذا؟ الحي السهل المأنوس من الكلمات والسياق، وبخاصة ما يشعر الطالب والمترجم بالحاجة إليه، مع مراعاة الدقة والغلو في شرح الألفاظ أو تعريفها. واستعانت اللجنة في شرحها للألفاظ بالنصوص والمعاجم التي يعتمد عليها، فعززته بالاستشهاد بالآيات القرآنية والأحاديث النبوية والأمثال العربية والتراكيب البلاغية المأثورة عن فصحاء الكتاب والشعراء، وصورت ما يحتاج توضيحه إلى التصوير من حيوان أو نبات أو آلة أو نحو ذلك، وأثرت في الشرح الأساليب الحية على الأساليب الميتة، وأدخلت اللجنة في متن المعجم ما دعت الضرورة إلى إدخاله من الألفاظ المولدة أو المحدثة أو المعربة أو الدخيلة التي أقرها المجمع وارتضاها الأدباء، فتحركت بها ألسنتهم وجرت بها أقلامهم. واللجنة على يقين من أن إثبات هذه الألفاظ في المعجم من أهم الوسائل لتطوير اللغة وتنميتها وتوسيع دائرتها. متى ظهر هذا المعجم البسيط؟ وقد ظهر المعجم البسيط في طبعته الأولى عام 60 و900 وألف الميلاد، وقد قضى المعجم في إعداده وإخراجه نحو النور نحو 20 عاما. كم؟ نحو 20 عاما. جماعة طائفة لفيف من الأدباء واللغويين أقفوا على إخراجه، فتقبله الناس وتناولته أيدي طلبة العلم في أرجاء المعمورة. صدرت له تبعات وتبعات، وفي كل تبعة منها مراجعة وتنقيح مزيد. انتهينا من المعجمين، المعجم الوجيز والمعجم البسيط. ننتقل الآن إلى مختار السحاب. البسيط لم يطبع. هذا مختار السحاب.
يسمى قاموس الجيل، يسمى قاموس الجيل بوكيت سايز. بوكيت سايز يكون معنا حلا وترحالا، يكون معنا دائما في المؤتمرات والندوات العلمية سفرا وحذرا. هذا المختار الصحة، هذا كامل ليس ناقص. وعندكم في مكتبة الشباب عدة تبعات لمختار الصحة، إنما قد أردت به في الدراسات العليا من قسم الحديث واشتراها بعض الطلاب، فهذا قاموس الجيل. ولكن أنتم تحتاجون إلى ماذا؟ إلى معجم كبير إن شاء الله. أما مختار الصحة تأليف محمد بن أبي بكر بن عبد القادر الرازي المتوفى بعد سنة 66 و600 الهجري، وهو من فقهاء الحنفية. ابن أبي بكر الرازي من فقهاء الحنفية، وله علم بالتفسير والأدب أصله من الري والمنسوب إليها الرازي كما قرأتم في مصطلح الحديث. زار مصر والشام وكان في قونية سنة 66 و600 وهو آخر العهد به. له تفسير غريب القرآن، طبع في تركيا عام 97 و900 وألف بتحقيق دكتور حسين المالي، والكتاب مفيد جدا. والحمد لله هذا في مكتبتي الشخصية موجود. هذا كتاب تفسير غريب القرآن، كتاب مهم جدا. وله كتاب كذلك أسئلة وأجوبة للقرآن الكريم. وإن قلت إنما هو تعرض للأسئلة وأجاب كل ما يتعلق بتفسير القرآن الكريم، صدر حديثا في جدة. وله كتاب مختار الصحة الذي بين أيديكم، مع إيجازه واختصاره وحذفه الشواهد، فهو نعم الرفيق. هذه الشنطة تحمله شنطتي هذه هي صفراء تحمله دائما. فهو نعم الرفيق لطلاب المدارس والمثقفين المبتدعين حلا وترحالا لسد حاجاتهم الضرورية. وهو معي منذ 40 عاما لا يفوتني في الحذر ولا في السفر. لا غرو أن مختار الصحة مع مجازته من المعادن الموثوقة بها، فجعل مرتضى الزبيدي من المصادر في تاج العروس، وهو من مصادر تاج العروس. هذا المعجم الصغير من مصادر تاج العروس، نعم، للمرتضى الزبيدي البلجرامي. ينشئ في دارسيه تذوقا لغويا ولطائف لغوية، ويمهد الطريق إلى معرفة فقه اللغة، ويشوقه إلى مراجعة القاموس المحيط للفرضاوات وغيره من المعادن الأنيقة الموثوقة بها. المؤلف هو نفسه عرف بذلك قائلا: هذا مختصر. هذا هو المختصر، أصلا هو اختصر كتاب الجوهري الصحة، قال: هذا مختصر في علم اللغة جمعته من كتاب الصحة للإمام العالم العلامة أبي نصر إسماعيل بن حماد الجوهري رحمه الله تعالى، لما رأيته أحسن أصول اللغة ترتيبا. هذا يذكر سبب اختياره، وأوفرها تهذيبا، وأسهلها تناولا، وأكثرها تداولا، وسميته مختار الصحة. وزاد المؤلف تعريفا به، واختصرت فيه على ما لا بد لكل عالم فقيه أو حافظ أو محدث أو أديب من معرفته وحفظه، لكثرة استعماله وجريانه له على الألسن، مما هو الأهم فالأهم، خصوصا ألفاظ القرآن العزيز والأحاديث النبوية
واستنقت فيه عبيس اللغة وغريبها طلبا للاختصار وتسهيلا للحفظ. أما ما هي مميزات هذا الكتاب؟ هذا الكتاب هي محاضرات، دراسات في المعاجم العربية أتيت بها للتعريف به عندكم، فهمتم؟ فهذا الكتاب يتعرض لكتابة المعاجم اللغوية عبر العصور والتعريف بكل معجم ما له وما عليه مع ذكر مميزاته وما يؤخذ عليه. فعليكم بهذا الكتاب وتسويره إن شاء الله. يتولى سكرتير النادي العربي تسوير هذا الكتاب وتوزيعه إلى طلبة العلم إن شاء الله. أما مميزاته فاعتنى بذكرها من كتاب آخر، ليس هذا الكتاب حصلت عليه متأخرا، دكتور عبد الحميد محمد أبو سكين، واسم الكتاب محاضرات في المعاجم العربية. يدرس هذا الكتاب من المقررات الدراسية قديما في كلية اللغة العربية بالجامعة الإسلامية في المدينة. قال ما هي مميزاته؟ 1. العناية بضبط الأسماء بذكر الموازن المشهور أو بالنص على حركات الكلمة، وأما الأفعال فذكر أبوابها. 2. الاختصار في الشرح على ما يزيل غموض الكلمة. 3. ذكر بعض المصادر التي لم يذكرها الجوهري في الصحة. أحيانا هو يخالف الجوهري، لا يوافقه بل ينتقد عليه. 4. حذف الأمور التي تحل بإيجازه مثل أقوال اللغويين الكثيرة لا يعتني بذلك. وحذف الأعلام الحشود يعني العيوب النقائص، ليس حج بل بالدال الحشود بمعنى defects العيوب والنقائص defects ما يسمى بالإنجليزي defects. والتطفيل الذي لا يهم الناشئ والمبتدئ، ولذا كان أهم ميزة يمتاز بها الاختصار والإيجاز نتيجة لذلك، ولا يؤخذ عليه، لا يؤخذ على مختار الصحة سوى إيجاز واختصار الذي يكون في بعض الأحيان سببا في عدم مد الناشئ بكل ما يحتاج. لا تجد كل كلمات، وإنما هي كلمات مختارة. طيب، ومما يؤخذ عليه أيضا حذفه الشواهد، وهي التي الشواهد يعتمد عليها في معرفة اللغة، ورغم ذلك فلا تقلل عدم اعتنائه بالشواهد واختصاره وإيجازه لا يقلل شأنيته وشأن هذا المعجم وأهميته لطلاب المدارس والمبتدئين، فهو نعم الرفيق لسد حاجاتهم. الآن ننتقل، كان عندي كتاب مصباح المنير ولكن نسيت أن آتي به، المصباح المنير للفيومي. أما المصباح المنير، إذا نحن عرفنا المعجم الوجيز والمعجم الوسيط ومختار الصحان، والآن نحن في منتصف الطريق وهو معرفة ماذا المصباح المنير للفيومي. أما المصباح المنير فهو تأليف أحمد بن محمد الفيومي. فيوم هذا موضع في مصر، المتوفى نحو 70 و700 من الهجري، وقد انتفع المترجمون له قديما وحديثا ما قاله الحافظ ابن حجر في الدرر الكامنة، والكتاب الدرر الكامنة في رجال 100 الثامنة. ماذا قال؟ نشأ بالفيوم واشتغل ومهر وتميز وجمع في العربية عند أبي حيان، ثم ارتحل إلى حماد فتنحى أي نزل لها، إلى أن قال: وكان فاضلا عارفا باللغة والفقه، وألف في ذلك كتابا سماه المصباح المنير في غريب الشهر الكبير.
وهو كثير الفائدة حسن الإيراد، وقد نقل غالبه ولده في كتابه تهذيب المطالع. تهذيب المطالع أصلا هو مطالع الأنوار، هو كتاب ابن قرقون، كتاب ابن قرقون. وابن قرقون ألف كتابا وحزب ولخص واختصر وبنى كتابه على كتاب القاضي عياض مشارق الأنوار. مشارق الأنوار إنما هو معجم ليس هو مشارق الأنوار في الصحائف والآثار، هكذا اسمه الكامل. هو كتاب يعتني بأسماء وكنى وألفاظ والكلمات الغريبة في الصحيحين والمؤطأ، في الصحيحين والمؤطأ. أما ما تجده في شرح النووي قال القاضي وقال العياض فهو يرتقي من هنا، من القاضي عياض من مشارق الأنوار. وقاضي عياض هو معروف، هو من العلماء من جهابذة العلم، من جهابذة العلم من قاضي عياض. فهو وكأنه عاش إلى بعد سنة 70 و700، وداد عليه الحاج الخليفة في كشف الذنوب، ويقال له أيضا كاتب جلبي، يقال له أيضا كاتب جلبي. لا تختر بذلك، هو علم آخر وهذا اسم آخر، لكن هو علم واحد، كاتب جلبي والحاج خليفة هو واحد. في كشف الذنوب، كشف الذنوب هو كتاب مهم جدا، خاصة المدللان منه عن أسامي الكتب والفنون، عن أسامي الكتب والفنون حسب الحروف الحجاب. هذا الكتاب هذا كشف الذنون عن أسامي الكتب والفنون. زاد عليه جمع فيه غريب الشر الوجيز للرافعي، وأضاف إليه زيادات من لغة غيره ومن الألفاظ المشتبهات، وقسم كل حرف منه باعتبار اللفظ إلى آخره. وقد تبين بالرجوع إلى مقدمة مصباح المنير أنه اختصار لمطوله الذي ألفه في غريب الشر الكبير للرافعي. هذا الشر الكبير إنما هو للوجيز، أما الوجيز في الفروع فهو تأليف أبي حامد الغزالي، وهو عمدة في الفقه الشافعي، والرافعي هو الذي تولى شرح ذلك، والفيومي انتقى منه الكلمات الفقهية والمفردات الفقهية وتولى شرحه في المصباح المنير. أما مميزاته فقد ألقى الدكتور عبد الحميد أبو سكين ضوءا عليها في كتابه محاضرات في المعاجم قائلا: عنايته بضبط الكلمة، بلفظ مشهور ما يكون الضبط بالنص على نوعه، فيقول لفظه كذا بضمتين أو بفتحتين أو بفتح وكسر إلى آخره. ثانيا عنايته بالمصطلحات الفقهية، هذا كتاب يستحق من طلاب الفقه. عنايته بالمصطلحات الفقهية والمعاني الشرعية، وليس هذا غريبا. لماذا؟ لأن المصباح المنير اختصار لمطوله الذي ألفه في غريب الشر الكبير للرافعي، الذي يعد شرحا لكتاب الوجيز لأبي حامد الغزالي في الفقه الشافعي. ثالثا وكان في شرحه يعنى بالاستشهاد بالقرآن الكريم والحديث والمأثور من كلام العرب شعرهم ونثرهم. رابعا التعريف بالنبات والحيوان كلما سمح له المجال في ذلك. خامسا عنايته بالنواحي الصرفية والاشتقاقية ولكن بإيجاز على كل، فهو يعنى ببعض النواحي وغير ضعف بجميع النواحي، ببعض النواحي وغير ضعف بجميع النواحي، فهو مفيد للناشئ والمبتدئ نظرا لإيجاده، ورغم ذلك فله أهمية جليلة للدارسين والناشئين. الآن نحن ننتقل إلى المعجم الخامس، وهو المعجم ماذا؟ المعجم القاموس المحيط. ثم نمر مرة كمر الكرام إن شاء الله. طيب ونوجز. أما القاموس المحيط تأليف العلامة اللغوي
محمد بن يعقوب. هذا يحتاج إلى محاضرة. من؟ الفيروزآبادي يحتاج إلى محاضرة في التعريف به وفي آثاره العلمية. محمد بن إبراهيم الفيروزآبادي مجد الدين أبو الطاهر الشافعي فقد أخذ تلميذه هذا أستاذ ابن الحجر فأخذ تلميذه النابغ الحافظ ابن حجر العسقلاني في ذيل الدرر الكامنة، ليس في الدرر، بل ابن حجر زيل كتابه الدرر، زيل باسمه زيل الدرر الكامنة. قرأ في أعيان المئة الثامنة. ماذا قال؟ أما معرفته باللغة والاطلاع ولا نوادرها فأمر مستفيض. وكان تفقه ببلاده وطلب الحديث وحصل الشيوخ ومهر في اللغة وهو شاب. ومعظم ثروة الحافظ ابن حجر واستفادته من الفيروزآبادي. وإليك مميزات باختصار منتزعا من الكتاب السابق. هناك يعني مميزات طيب إليك الاختصار والإيجاز ويتمثل ذلك في الآتي. هذا مهم جدا، انتبه، أرجو انتباهك. استعمال الفيروزآبادي الرموز أول مرة في المعادن، استعمال الرموز في تاريخ المعجم العربي، وهي مثلا عين للموضع، دال للبلد، والتاء للقرية، وجيم للجمع، وجيم جيم لجمع الجمع، وجيم جيم جيم لجمع الجمع، وميم للمعروف، وهكذا. ومن مظاهره كذلك إيجازه واختصاره وحسب الشواهد وأسماء اللغويين وبعض التفسيرات الطويلة والاستطرادات والمترادفات، الاستقصاء وذكره، وكذلك ذكره لأعلام المحدثين والفقهاء، ولا يقتصر على المحدثين فقط، وعنايته بإيراد المولد والألفاظ الأعجمية والغريبة. وكان يعنى عناية خاصة بالنباتات الطبية ويذكر فوائد كل النبات. وكان يعنى كذلك بأسماء الحيوان وأسماء المدن والبقاع، واتسع ذلك عنده اتساعا كبيرا. ولعل أبرز شيء عند الفيروزآبادي في معجمه بلفت النظر عنايته بالألفاظ الاصطلاحية في العلوم المختلفة والفقه والعروض بصفة خاصة. وكان يعنى كذلك بالضبط، فالمشهور والمفتوح يتركهما، أما ما هو الغريب وهو يضبطه. طيب الآن انتهينا من المادة. وهذا الكتاب القاموس المحيط هو الذي تولى شرحه في 40 مجلدا من علماء بالجرام. هذا بالجرام قريب في هردوي بالجرام. محمد المرتضى البلجرامي الزبيدي هو من زبيد، انتقل من هنا أخذها ودرسها ثم انتقل من هنا إلى زبيد ومنها إلى قارة، وهناك ألف هذا الكتاب تاج العروض شرح القاموس. في مدى تابعته دولة الكويت في 40 مجلدا تولى إخراج والطباعة، وكذلك بعض التبعات في 20 مجلد، والطبعة الحجازية الكبيرة في 6 مجلدات. موجود عندنا كل الطبعات. مهم جدا لمعرفة مدى المعادن. هذا بمثابة موسوعة لغوية. طيب ننتقل إلى الراغب، ثم إلى مخلوق، ثم إلى مرور سريع على ابن الأسير الجزائري. إن شاء الله 10 دقائق يا شيخ فرمان. أما الراغب الأصفهاني فهو الحسين بن محمد بن مفضل، أديب من الحكماء العلماء ومن أهل أصفهان. سكن بغداد وتوفي سنة 200، وترك الأصفهاني
للأجيال القادمة من آثاره العلمية المفردات في غريب القرآن، وكذلك محاضرات الأدباء ومحاضرات الشعراء والبلغاء من أهم الكتب. الشيخ راضي رشيد كان يذكر دائما محاضرات الأدباء ومحاضرات الشعراء والبلغاء. لا شك أن كتابه المفردات في غريب القرآن من أجل كتبه وأجزلها فائدة، فهو تفسير جامع لما ورد في القرآن الكريم من الكلمات السبع، وقد رتبه بحسب الحروف الهجائية كما هو الشأن في المعجمات اللغوية، وبذلك كان من السهل على الباحث أن يحصل على مراده دون تعب وفي مدة وجيزة. وفي الحقيقة أن الراغب قد أدى إلى الباحثين خدمة كبرى بهذا الكتاب الذي أصبح من المراجع الهامة لا يستغني عنها المشتغلون بدراسة القرآن الكريم وتفسيره. ونرى من خلال هذا الكتاب أن الراغب الأصفهاني كان متمكنا من اللغة العربية تمكنا تاما ومحيطا بدقائقها وملما بالنحو والصرف إلماما جيدا. وهناك مميزات نتركها، وهناك مما يؤخذ عليه. نقرأ هذا مما يؤخذ على ماذا؟ هذا مما يؤخذ عليه يعني السلبيات، وهناك ملاحظات يعني ما يؤخذ عليه على كتاب المفرد. ملخص عدم تمييز بين القراءات المتواترة والقراءات الشاذة، بل اكتفى الراغب وقرئ كذا هذا مما أخذ عليه. ومنها قلة بضاعته في علم الحديث، وهو قليل البضاعة في الحديث، حيث أخطأ في عزل الحديث إلى قائله. تقدم أمثلة لا حاجة إلى ذلك. ومنها تأثيره بتفسير المعتزلة في بعض الأحيان، ومنها وقوعه في بعض الأوهام والتصحيحات اللغوية، ومنها إغفاله بعض المواد لم يتعرض لها. من أجل ذلك استدرك عليها أحمد بن يوسف المعروف بالسمين الحلبي المتوفى سنة 56 و700 في كتابه عمدة الحفاظ في تفسير أشرف الألفاظ. وقد أدى كتابه صاحب كشف الظنون بأنه أحسن الكتب المؤلفة بذلك. وكل هذه الملاحظات ومما يؤخذ عليه لا يقلل شأن الكتاب وأهميته. على كل ننتقل إلى المعجم السابق، وهو كتاب كلمات القرآن تفسير وبيان لفضيلة الشيخ العلامة حسنين محمد مخلوف المتوفى سنة 90 و100 وألف الميلادي، وهو مفتي الديار المصرية في زمانه ومن كبار علماء الأزهر وفقهاء العصر. فكتبه نحن قد أدركنا زمانه، ربما الشيخ علاء إبان دراستي في الجامعة الإسلامية كان عضوا برابطة العالم الإسلامي وعضوا في الجامعة الإسلامية في المدينة أيضا. ربما أدركته كان رجلا نحيفا طويلا حسن الوجه. فكتبه ورسائله على غجازتها نافعة جدا، لأنه كتبها إما حلا لقضية أو بيانا لمشكلة اجتماعية أو شرحا لمتون مهمة. أما كتابه كلمات القرآن تفسير وبيان هذا كتاب طبع قديما ونحن سيصل إليكم. نحن قد أخرجنا هذا الكتاب وحققناه إن شاء الله. حتى قريبا في الأسبوع الماضي صدر هذا الكتاب باعتناء أبي سحبان، وإن شاء الله يصل إليكم إن شاء الله هذا الكتاب. وله كتاب آخر صفة البيان لمعاني القرآن. هذا كتاب آخر أوسع من ماذا؟ من هذا الكتاب من كلمات القرآن. أما كتاب كلمات القرآن تفسير وبيان
فهو يختص ببيان معاني المفردات القرآنية، وقد رزق قبولا عظيما لسهولته وصغر حجمه، وهو مرتب على السور وتسلسل الآيات حسب ورودها في القرآن الكريم مع سهولة الوضوح، ليكون رفيقا للمقيم وزادا للمسافر، خفيف المحمل، سهل المأخذ، داني القطوف، يصارع إليه التالي والسامع فيسعفه أي يمده بطلبته ويعينه على بلوغ غايته دون تجشم وعناية. وتعددت طبعاته وانتشر في أرجاء المامورة، وإني تحريت إذاعته وتعميم إفادته في الدور العلمية والمؤسسات التعليمية ببلادهم. لماذا؟ لكونه زلفى إلى كتاب الله فهما وتدبرا، وعلقت عليه في مواضع منه كلما دعت الحاجة إليه، مراجعا أهم المصادر مهلا إليها. أما كتابه الآخر صفة البيان لمعاني القرآن، وهو أكثر اتساعا وبيانا لمعاني القرآن، كذا في تقديم الكتاب ذكرت ذلك. أما هذا نهاية المشوار، هذا نهاية المشوار في سفرنا هذا وفي رحلتنا هذه مع المشايخ والدكاترة والدكتور علاء والدكتور نزير والدكتور فرمان وهذه كذلك سلمان، دكتور سلمان. أما ابن الأسير المتوفى سنة 200 فهو المبارك، اسمه المبارك، وهو لا شك مبارك، فهمتم؟ وهو المبارك بن محمد بن عبد الكريم الشيباني الجزري أبو السعادات مجد الدين المحدث اللغوي. من كتبه النهاية في غريب الحديث، طبع قديما، ثم دولة إيران بمدينة القم قامت بإخراجه في 5 مجلدات بتحقيق واعتناء بعض الباحثين. وأخيرا دولة قطر وزارة الشؤون الدينية إنما أصدرت في 10 مجلدات، وهي موجودة عندنا في مكتبة الشكري النوماني، موجودة في 10 مجلدات محققة مذيلة مفيد جدا. هذا النهاية في غريب الحديث. أما ما تجدونه في مطبوعات في كتب الحديث القديمة بين السطور در نسير، وهو خلاصة لهذا الكتاب اختصره السيوطي ومدى النهاية لغريب الحديث باسم الدر النسير في اختصار النهاية لابن أسير، هكذا اسم الكتاب. وهو بين السطور تجد في مشكاة وفي الهداية وكتب الستة وغير ذلك در النسير بين السطور ومعناه يسطور. هذا هو تلخيصه. ماذا هذا كتاب دقيقة إن شاء الله. من كتبه النهاية في غريب الحديث. هذا ابن الأسير هم 3 إخوة. هذا مبارك أبو السعدات المحدث، والآخر هو ابن الأسير المؤرخ، والثالث هو ابن الأسير الكاتب. ويحتاج إلى محاضرة يمكن في المستقبل القريب إن شاء الله الدكتور علاء الدين يلقي محاضرة حول هؤلاء الإخوة الثلاث: ابن الأسير المحدث، ابن الأسير المؤرخ، ابن الأسير الكاتب. طيب، أما كتاب ابن الأسير النهاية في غريب الحديث فأخذه من كتاب الغريبين. إذا أطلق الغريبين فيراد به غريب القرآن وغريب الحديث. المراد بالغريبين غريب القرآن وغريب الحديث، فأخذه من كتاب الغريبين العربي وغريب الحديث لأبي موسى الأصفهاني. ولا أطيل، بينما ربما الدكتور يعقب على محاضرتي ويعقب تعقيبا لاذعا إن شاء الله. بارك الله فيكم ونشكركم على حسن الاستماع وحياكم الله، ونشكر النادي العربي على إعطاء هذه الفرصة الغالية لإلقاء هذه المحاضرة والجلوس والاستماع معكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نتقدم إلى فضيلة المحاضر حفظه الله بجزيل الشكر وبالغ الشكر. وأخيرا ألتمس من رئيس هذه الحفلة فضيلة الشيخ علاء الدين الندبي حفظه الله أن يشرفنا بكلمته الرئاسية. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، كان المفروض بعد انتهاء المحاضرة أن توجه الأسئلة إلى سعادة المحاضر، وإن فاتنا اليوم فلن يفوتكم في المستقبل إن شاء الله، لأن لابد بعد المحاضرة هناك سؤال ومناقشة أكثر من المناقشة. ونحمد الله سبحانه وتعالى على هذه الجلسة الطيبة المؤشرة إن شاء الله بالخير في المستقبل. وأنا أهدي تمنياتي وتقديري واحترامي إلى سعادة الدكتور المحاضر، لأنه استحل بهذه المحاضرة القيمة حول هذا الموضوع، الرصيد اللغوي أو رصيد الطالب اللغوي. فإن كل دارس سواء يكون الدارس مبتدئا أو متوسطا أو مثقفا يحتاج دائما إلى اللغة، وحينما ننطق اللغة فيراد بها معرفة اللغة نطقا وكتابة وخطابة وقراءة وفهما. واللغة علم المفردات، معرفة علم المفردات. وقد سمعتم المحاضرة حول المعاجم، لأن كل دارس يحتاج إلى المعاجم، فسمعتم هذه المحاضرة القيمة. ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن يهيئ لنا سبلا وفرصة حتى تطبع هذه المحاضرات إن شاء الله وتوزع أمامكم حتى تكون الاستفادة أكثر فأكثر. يا إخوان، الوقت ضيق عندنا وليس هناك مجال للتعليق، وليس في الحقيقة أي تعليق، لأن من ميزة شيخنا وسعادة الدكتور أنه حينما يعالج القضايا العلمية فإنما دائما يعالج بالاتزان وبالموضوعية وبالحجة والبرهان، فدائما يجمع بين الحجة وبين الموضوعية. كثير من الناس يتكلمون ويفقدون الموضوعية. لابد أن تكون الموضوعية سمة باردة في المحاضرات. وإنني أهنئ شيخنا وفضيلتنا والدكتور بأنه بدأ هذه السلسلة، وإن كانت ليست هي جديدة، كانت في الماضي تقام مثل هذه الحفلات لإلقاء المحاضرات العلمية، ولكن بدأ هناك وقعت فترة. فنرجو من الله سبحانه وتعالى أن تلقى المحاضرات أمامكم في موضوعات شتى إن شاء الله في المستقبل شهريا، وأساتذتكم والمحاضرون سيلقون أمامكم وعليكم المحاضرات. فالمرجو منكم أن تبذلوا الجهود حينما تسمعون بأن حول هذا الموضوع مثلا سيلقي المحاضر كلماته، ولا بد أن تهتموا بجمع المعلومات، وحاولوا أن لا تسمعوا، أن لا تكتفوا على الاستماع فقط. والاستماع هذا جميل جدا، ولكن ليس من شأنكم العلمي أن تكتفوا بالاستماع فقط، وإنما توجهوا الأسئلة. دائما السؤال يفتح باب العلوم، فالمرجو منكم أن تزيدوا وفي هذا الموضوع من معلوماتكم ومن دراساتكم، وهكذا في جميع المحاضرات إن شاء الله. ونرجو منكم
والمحاضرة اليوم تقتضي منكم أن تجعلوا لأنفسكم دفترا أو مذكرة، وتجمعوا يوميا عشرة كلمات جديدة مما تدرسون في الكتب الدراسية من الكتب العربية أو مما تدرسون المجلات والكتب، وتجمعوا هذه الكلمات في مذكرتكم في دفتركم حتى ترون تجدون ذخيرة كافية بعد نهاية السنة. هكذا تستمرون إلى 7 أو 8 سنوات حتى تكون في دفتركم ذخيرة كافية من الألفاظ والكلمات، فإن الإنسان الدارس يحتاج إلى الكلمات دائما في كل خطوة من الدرس وفي كل لحظة وفي كل وقت. أذن المؤذن ونكتفي على هذا ونشكر الشيخ ونهدي إليه سلامي وتقديري واحترامي مرة ثانية، ونشكره على لأنه أعطانا هذه الفرصة القيمة وزودكم وزودنا بهذه المحاضرة القيمة، وجزاه الله خير الجزاء، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وبذلك نعلن بانتهاء الحفلة سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.